till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ونلقاكم ان شاء الله هذا الفيديو في احسن الاحوال والظروف ان شاء الله. اليوم جيت نقدم معكم واحد الكيكه لعشاق مذاق الحامض. غنديروا واحد الكيكه بالحامض. عندنا المقادير ديالنا بساطين كما العاده، كما تعودنا دائما مع البساطه. عندي كاس من الزيت، ما يكونش عامر بزاف بحال هكا، نخليه 1 سنتيم. عندي كأس من السكر كذلك ما عامرش كامل، نخليه 1 سنتيم. عندي واحد الحامضه كبيره تكون معصوره بحال هكا، الا كانت صغيره ديروا 2. عندي القشره ديال الحامضه، عندي 3 البيضات، وعندي سكر فانيليا وخميره الحلويات 2 من فئه 15 غرام عفوا، يعني 2 خميرات. عندي كذلك الدقيق، غادي نديرو على حسب الخليط، وقبصه من الملح، دائما كنديروها في الحلويات ديالنا. صافي نبداو على بركه الله. غنجيبو البيض، عندنا 3 البيضات قلت لكم. بسم الله. وغنطربوه بالطراب الكهربائي، اللي ما عندوش يطربو غير بالطراب اليدوي. نديرو شويه د الملحه، دائما كنديرو هاد شويه د الملحه في جميع الحلويات ديالنا ضروري. وغندير سكر فانيليا، ودابا نجيب الطراب ديالي باش نطربو. صافي دابا غادي غندير هاد الحامض اللي عندي هنايا، غنضيف ليه الماء حتى نعمر به الكاس بحال هكا. نضيف ليه الماء صافي، ونضيفو لهاد الخليط بحال هكا كما كتشوفوا معايا. باش نبدا نحرك. دابا غادي نضيف هاد القشره ديال الحامضه اللي عندي بحال هكا صافي. ونبدا نحركو على بركه الله. دابا غادي نضيف الدقيق ديالي، غنبدا نضيف حتى نشوف القوام اللي هو معقول للكيك. بسم الله، بشويه بشويه. غادي نجيب باش نغربل الخميره ديالي.
جوج خميرات حمرين كي قلت لكم، جوج خميرات مكيلات. هذا عندي 15 غرام. صافي نبداو نخلطوا هكا. كما كتشوفوا نزيد واحد شويه، مازال غير واحد شويه. صافي صافي. دابا غنجيب المول ديالي ولا قالب الفرن باش كنديروا الكيك ديالنا. صافي دابا يعني خلطتها البنات، كتجي عليها هكا كتجي خفيفه. صافي هانتوما كي تشوفوا نديروها في المول ديالنا على بركه الله. بسم الله. دائما كنطلعوا يدينا الفوق باش نخويو الحلوه، باش تجي الكيكه ديالنا خاويه من الوسط. هذا سر من اسرار الكيك. بسم الله. صافي ندير كلشي هادشي. صافي كما كتشوفوا ها هو. صافي دابا غندخلو الفرن ديالي. ندخلو الفرن بارد، انا كندخلو الفرن يكون بارد ديال الفران ديال الضو. نتوما الا عندكم الفران الغازي سخنوه من قبل وعاد نقصوا ليه شويه. صافي ودخلوها الفران ديالكم. هانتوما كي تشوفوا معايا خرجت معكم اليوم للطبيعه. الجو زوين وبغيت باش نقدم معكم هذه الحلوه اللي درت لكم في الطبيعه. نقطعوها على بركه الله. بسم الله. كتجي هشيشه البنات. ها هي نقطع معكم طرف اخر. ها هي كتجي خفيفه بزاف بزاف وبنينه لعشاق الحامض. نتمنى تعجبكم وتجربوها لعائلتكم. وبسلامه عليكم حتى الفيديو جديد ان شاء الله.